وضع يعني سيء، وأوقات فيش مية وأوقات في مية. المية عنا شحيح حال، وضع سيء جدا على المية. بنقعد ساعتين 3 على الدور، فيش حياة من دون مية. بسم الله الرحمن الرحيم. نتقدم بالشكر إلى مؤسسة منبر الأقصى الدولية على جهودها المباركة في فحر هذه الآبار في مخيمات النازحين في منطقة دير البلح، التي هي بمثابة التخفيف عنهم في ظل العدوان الغاشم على قطاع غزة وانقطاع مصادر المياه وانقطاع الكهرباء. بارك الله في مؤسسة منبر الأقصى الدولية